اسمع ابني، ما تخالط ما تقول انا الغلط، وما تعاشر النحل وما تشكي من لسعاتو، وكي تكون في وسط جماعة استعمل سكاتك أكثر من كلامك، على خاطر الفم المزموم ما تدخلو ذبانة، وعمرك لا تمد سرك، على خاطر اللي مد سره يجي نهار ويتعير بيه، حتى وإذا حكيتو احكيه لواحد غريب، إذا ما حافظش عليه ينشرو بعيد على دارك، ولا تحكي سرك للقريب كي ينشرو يجيب لك العيب حتى الباب دار. زين انسى السترة، والراجل يتقاس بالكلمة، وما تحكمش على الناس بالنظرة. كي تحب تشرب المصافي تبع مجراه، وكي تحب تشد الغزال تبع خطاه، وعمرك لا تقول كلام وانت ما تعرف معناه. وخيار لك سيب الخيل وتكون قادر على عشاهم، وخيار الصحبة الرجال وتكون تعرف معناهم، وخيار الهوية البارود والسيادة بحذاهم. قال لك عيب النفس كثرة الخطايا، وعيب العين قلة النوم، عيب الروح في خبث النوايا، وعيب القلب في دسان الهموم. والرجال يبانوا وقت الشدة، والبارود إذا خرج ما فيه ردة، والرجلة ماشي في الزندة، والعظم عمره ما يكون في الكبدة، والدنيا هذه راهي فانية كيفها كيف الرقدة. الله يهدينا.